كما العادة يا الكبيدات ديالي، حريوده تصاوب ليا واحد البريريد من هنا سيدي. نعم سيدي. ايوا قال لي عمر داود ما يعاود هذاك الشيء اللي طرا ليا البارح، عمرو يتعاود. منين كنت جاية جبت لي واحد الخبيزه ديال الزرع، انا الاكثرية كبيده كناكل الزرع، فهمتوا، بالنخاله ديالو حيت صحي ياك. وتشهيت شوية الزبدة وعسل الحر، والله القسم تشهيتهم. انا تنقش شوية هكا، ولكن شوية ثاني تنعمرها وشوية نقاده وهي غاده، واش فهمتوا. ايوا الكبيدات ديالي نوض ن préparer ليا الفطور ديالي ونحط. ايوا منين خويا داك الكويز ديالها ندي ونجيب معاكم في الهضرة ونقول لكم الكواليس اشنو وقعوا ليا البارح، حيت راه شفتوا البارح من 11 حتى ل 4 عاد ساليت الاجراءات ديالي، عاد ساليت الوراق، عاد ساليت السنيان، عاد ساليت كلشي. من بعد كبيدات انا غنقول لكم شنو الاوراق اللي كنت صاوبت وشنو شنو شنو، والله يسهل علينا وعليكم امه محمد. على بركة الله كبيدات، اسمحوا لي اختي الا ما كنبانش لكم، راني بغيت نشمش عظامي، نشمش ظهري في هذا الصباح ناخذ فيتامين دي. المهم كويدات ديالي صباحكم مبروك، يلا بسم الله. والله ليلة هاد التصوير دار فيا خير، وليت كل نهار كنشرب في كويسات جداد، هذاك الشيء واعر، حيت غير ما عند الماكينة خاصين غير بالماكينه، دوك الكيسان العاديين دوك البويض العاديين وداك الشيء خاصين غير بالماكينه. المهم حتى الا مشاو الله يغبرهم الشقف. ها نتوما الكبيدات ديالي، ها اجيو تشربوا معايا واحد الكويس ديال النعناع بفليو ياك، بسم الله. الله يا ربي. دابا كبيدات شهيت خبيز الزرع بالعسيله والزبده. ايوا الكبيده واجي ارتاحي شوية، جلسي عمرك واحد بريدي ديال اتاي صغير تنشوي عليه تعقلي عليه، راه من 7 وانتي فايقه، ها فطرتي الدراري، هديتي الدراري للمدرسة، رجعتي عطي راسك واحد ربع ساعة والله القسم. اما انا عاطيه راسي 24 ساعة على 24 ساعة اللهم زيد وبارك. ودير لك اختي واحد الكويس ربي وجي تقابلي مع حبيبه تضحكك غير شوية. كبيدات قلت لكم. المهم dédicace الناس كاع اللي كتكتب ليا، والله القسم يا اختي راه ما تنعقلش الليل كامل وانا تنقول غير غنفيق في الصباح كل وحده غنسميها بسميتها بالمدينة ديالها ندير ليها dédicace. مع اختي فقت مع مشى كلشي والله القسم. المهم dédicace ليكم والكبيدات. الله، وصباح النور، صباح الرزق، صباح التيسير. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحتكم مزيان؟ اموركم هانيه؟ واش تتعاودوا؟ صباحكم مبروك كبيده ديالي، بالصحة والسلامة والرزق والتيسير وباش ما كتمناو ان شاء الله الرحمن الرحيم. على بركة الله كبيدات نبداو الدعاء ديالنا باش ربي يحفظنا ويحفظكم من شر الخلق. بسم الله، توكلت على الله ولا حول ولا قوة الا بالله. أصبحنا وأصبح الملك لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. يا ربي تنجينا وتنجيكم من شر الخلق، الله يعطينا السر الدنيا والسر الآخرة. كيقولوا لي في commentaire حريده كبيده تنخافوا عليك، ردي بالك حبيبه من اللحم كتاكلي المشاوي على الجهد. واخا كناكلو كبيده المشاوي على الجهد، دائما كتشوفوني كندير بصله ومطيشه، دائما بصله ومطيشه مشويين مع المشاوي باش ما يضرونيش، وتكتوكه ولا شي زعلوك ولا شي حاجة، واش فهمتوا كبيده. وفي الدار هذيك الشلاضه المفضلة عندي اللي راكم تتعرفوها، مطيشه cerise و l'avocat والخوص خيار في الكوس. هذيك كتعجبني. دابا كبيدات شهيت ليا شوية العدس بالحامض وبطاطا وخيزو وبصله، هذا الشيء في العدس ياك. وندير هاد الشلاضه اللي قلت لكم، ولا شقات لي ندير شوية الحوت، ما شقت لياش بلاش، فهمتوا فرزات. ايوا قلت لكم جاب فيها ربي تيسير كبيده، رجعت بالسميه ديالي، الله يسهل علينا وعليكم. وانا من بعد غندير دابا الشي كاع هادشي اللي رزقنا الله سبحانه وتعالى، الله يرزقنا من فضله لينا وليكم. كندير انا في الوصايه هادشي في الحياة ديال ايمان حاسي من بعد الممات ديال ندى ايت صالح، باش كلشي يعرف الكبيده ديالي. ها ندى كتهلا فيا واي حاجة كتكتبها سميتي، وانا كندير ما حدي في الحياة هادشي اللي كتبوا لينا الله في الرزق كله بسميه ديالي. وبعد الممات بعد عمر طويل كيرجع لندى ايت صالح اللي هي ندى حاسي اللي انا كنموت عليها. انا من les fans ديالك ندى حاسي اختي، واو تتعجبيني. واختي شفتي. ايوا قلت لكم كنموت عليكم، وحق الله دوك الكومونتيرات الزوينين ديالكم كيحمقوا. عرفتي كبيده، يلا عقلت على واحد السيدة سميتها يامنه منسله. علاش عقلت على يامنه؟ تفكرت واحد الفيلم قال لي واه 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 غير جلسي في الدار يامنه. dédicace ليكم من القلب الخالص لاي واحد كيتبعني ولاي واحد كيتفرج فيا، dédicace ليه. واش فهمتوا كبيدات؟ ايوا المهم كبيدات ديالي، هذاك الشغل اللي نهضروا شي شوية في المعقول، هذاك الشغل كبيدات اللي كنتو متبعيني واقيلا سيمانه هذه وانا كنجري على الاوراق وهذه وهذه، هذاك الشغل اختي الله يبارك ليا ويبارك لكم ان شاء الله. وكلكم صلوا على النبي، الله يسهل علينا وعليكم على امه محمد يا رب العالمين. كانت عندنا واحد البلاد ديال الورثة، داروا لي خوتي وكالة، ونت انا رديت عليهم وخديت هذيك البلاد هذه، يعني باختصار. واش فهمتوا كبيدات؟ ايوا ربي جاب فيها التيسير، والله يسهل علينا وعليكم على امه محمد. عجاك بدا دابا نضحككم واحد شوية. دابا راني ضربت الخبز الزرع وضربت العسل والزبده، ماشي زويت ناس صافي غيدوز عندي النهار من داك الشي رفيع. اجي دابا نعاود لكم اش وقع ليا البارح. من بعد بديت ما جمعت الاوراق، شوفوا راه الشمس هي اللي خلاتني ندير العوينات هكا، ولكن راه حرقتني للظهر. من بعد قبيلة ما ساليت الاجراءات ديال الاوراق، واخدت لي واحد الورقة باش نسني ونقاد الامور والله يسخر الامور. دخلت البيرو جلست بحال شي ناس، صافي السيد كيشوف الوراق اللي علاش غيكاشي كيقراهم وهادي، انا جالسة واحد الوقت حتى وقفت كي الوتد. السيد تقلع. وقفت تلاقيت مع الصاك هزيتو. الله قلت لكم كبيدات تلاقي وقفت تخلعت السيد، هزيت الصاك ما قلت حتى كلمة، هبطت مع الدروج خليت الوراق تما كلشي تما. الشريفة الشريفة انا جاية انا جاية، هبطت مشيت للمحلاوه. صونوا عليا في التليفون قال لي الشريفة مالكي ياك لاباس شنو؟ قلت لي لا لا خويا راه غا جاني الجوع، ايوا هبطت غير المحلبه انا حداك ناكل ونطلع. قلت ليه اخويا راه فيا السكر وما قديتش. عرفتي جاتني واحد الضبابه في عينيا الكبيدات، ما بقيت كنعقل حتى على حاجة، لا على وراق نسنيهم ولا على حتى حاجة. اهبط حتى نتوما مال الخير مالين الخير، كليت هذاك الشيء اللي قسم الله، شربت فيا واحد القرعة ديال نص سيتروت الماء تكيت عليها كاملة، عاد طلعت. ايوا شحال ضحكت شحال ضحكت شحال. قال لك هذيك الوقفة اللي درتيها انا راه خلعتينا، ها هي كلاباس. صافي كبيده ديالي انا ساليت الفطور ديالي دابا، غنتنشو على هادشي ديال الفاكهة مع هاد البريري حتى ننشفو. كنشف البريردات انا حيت غير صغيورين، فيهم جوج كيسان بحال دابا هكا، فيه جوج عامرين. ايوا صافي. ايوا المهم كبيدات ونستكم اختي، ونتمنى تكونوا حطيتو شي بريريد تعقلوا عليه، ولو تشربي غير كويس وما تبقايش بلاش. ايوا المهم تحياتي لكم اختي. ودابا عرفتوا اش غندير من بعد ما كليت؟ نشرب الكينه ديالي وغنتجبد نتفرج يا رسوم يا افلام. تا يبغي يقرصني الجوع عاد نوض نبريباري الغدا. اي حقه نمشي نجيب واحد 25 خبزه على ما طرا ليا البارح والله القسم. هانتوما.